أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. المؤمنون الوقت اللي غيكون تقدم إن شاء الله فوفوسيا الضعيف اللي هو فيه الحاج عبد الرحمن وفم الحسن التلميذ نتمكشت غير اللي غير يقدم يميك الموعظة إلو من رسول الله جميع اللوقات جميع لما كنسن بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة والأخلاق. وبه قال حدثنا سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. إن النبي صلى الله عليه وسلم هن لمانو كريجة يقول دينا غيلا هاتين يمتلتقيت ربي تبارك وتعالى يسيجازون المثل ومكسا أمكسا اللي يكسانو اللي يطلق قطعة واللي غير المكان غير كان الناس يمثل ربي اسم جنسينا رسول الله. وكان خلقوا مشكلنا كيكا وحدوت عن يكسا غير الجوارح السبعة يكس القلب النس يكس الدات نس عارك غير ندى غيزود زنو كان يزودو مكسا والليان هي الخلق. إن النبي صلى الله عليه وسلم هاتين كل ما دي تعلق غتاروانس غدات النس غوات جار النس هاتي نلقى كله في الناس المسؤول امام الله تعالى هنلقى توسق شي حضر ربي. وكان الخلق ان النبي صلى الله عليه وسلم اي ما استطاع افلاس وين تروان سكرات المسائل افلاس وين يمكن الذهب وين فلاس يمكن العلم وين فلاس دين الاسلام اللي دي في رسول الله. المشكله مو اسن دوكاني في الغمشكان ما تبقى يضيناتي صدرني يقويانسن نحن نرزقكم وياه من ربي تبارك وتعالى عنكني اي تكفل سرزق اللابه ولا ولا بنا وكون الخلق ما في دش الشرع الوقت اللي يفطر ولا الغداء ولا العشاء ما فغيد ينظم ربي الاسر ينظم العائلات كريات دينا اختي النيقا. قال تعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياه الدنيا. قال تعالى: والله فضل بعضكم على بعض في رزقه. يبدا ربي العائلات ينظم الاسر ماشي كرياتين غير الباديه ولا القرى ولا المدن. هاتي قال المسؤول اختار وانس يغدي سنين ما قرض الفضول اي ما غادي ادي سنين الترجعه اي ما غادي تلاحظ ادي سنين ما غادا سندي في ليميك التاريخ اللي دي في سيدنا ابراهيم تروانس حيث قال تعالى: واجعل لي لسان صدق في الاخرين. اش واتي ولقي تروى ولقي الملك رف لك ورت تروى المالي غكل اللي هنا كيجي الحرف لك ورت الفكره ورت ندارك الاخلاق ورت ندارك الاداب ان المدة الصبح ربي ما يورن فلان الصبح ربي ما يورن فلان. وكان الخلق هاتين ان النبي صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء اثمان ان يضيع قوت عياله. يعني ان رسول الله يرى كل يسكن الخلق اما سن الذنوب بلا يعني غاتي سكار عني قال خطر يجي لي ربي السمت يحتاج حسب ربي هاتي رسيسي على شرار رسيسيك مجهنم ما تيقان واللي تضيع عن رزق تروانس قوت عياله. ما معنى القوت؟ رزق اولاده رزق تروانس واللي تضيع عن رزق تروانس. ان رسول الله عن الجريمه مقورنا يسكر غير يسلام واللي مورشين تروانس او تضيع رزق واللي مورلسين او تضيع رزق غاينا فايت الاسلام حكى لي حاجه واللي رايش عايش التروانس واللي رايسو عيسو التروانس ما فدي زوج ربي القران 314 نص سيدي كيزنت سوره الحجرات عطي الصوره نتقول ما هذا القران الكريم هاتي كليات حاجه يدشنت رسول الله كل ما لا تسكر مدني دشنت رسول الله غير المزارات غير الخروج التنقلات العبادات غير اصفر يمدن حكايات حاجه يدشنت رسول الله ادو كان تقسام ارتباحات قال تعالى: فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. امو من هاد اللي غيسقسام هاري البشر كان اللي تقسم على الحوايج العادات افلوني غفر عين تقسم مس العبادات ولا الاخلاق ولا الدين سواء ما يسكر رسول الله ما تدفض رسول الله ما سيتنجح الخلق الله ان ربي قد افلح المؤمنون ما سيتفوز الخلق الله ان ربي اولئك هم الفائزون ما سيتنجوا الخلق الله ان ربي وكذلك ننجي المؤمنين. الا الاسباب ارسسني تنجوا الخلق في الاحسن فوز ترزن الا الاسباب ارسسني تهلك الخلق كغوري الطف الضمير لماني موسنين. اشكر ربي تبارك وتعالى يكنو كان يجيسم كنسي يتسرس لكن سيدنا ربي سيدنا موسى المناجاة اجاب له الطور: يا موسى كن لك مورد وكن لك كما تريد. يكنات كامي ربي يتسرون ومع ذلك ويعفو عن كثير. سولا روني تسامح ربي اما صلك اطلع امو من تلاقيش الوقت يقوح الفكره يقوح الاخلاق يقوح المعاملات. واش كان فينا رسول الله رحم الله رجلا سمحا يرحم ربي يا ورقاز ندرت للسهوليه المسامحه العفو جلس دايت ماس يغي الزنز يغرد ديك الزنز يرخى يغرد داركيس غير خا
يخا وريت تزي وريقي العبوس ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق سن رسول الله كتم قير دقمك سود إضصان يقول له السجوسيات ما قررت تصودم يوم ربي الملائكة يكتر لمس الحسنات وأن ثم قررت الصلاة السلام عليكم أداس وتمل تشكوين ربي رسول الله واهجرهم هجرا جميلا إن يصدح ربي يدفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وأن حني كتلا العداوة نكرع أي ستور تبايان يكلفك ربي الصلاة أرسيس تسوال تشكوتا تصايان دواولا أريكي برد السمنس مقاري قال ما دارك حك داهي قال صديقنا ربي إما غايستك تسلميت لحاف لا كل تسلم كيت ولا فلاش تسلمت يا غاسر كل يسوال ولا تسوال تتبحر يتلي السمن استخميت زون العجين أراكي لما يتدبر لنا غادي الماتي وفيه كيزا غراس وهو سيدنا ربي رسول الله كل قريش المشركون الكفار دوانا كيتضرون وهجرهم هجرا جميلا ما كانت اتهجرت الخلق يات الهجره يفولكين بمعنى رصص الصات مقات وليسين ولو كيسين زيك العدوانس يلقاو كان العدونك يسكراك تفروضوا يهجم في لك العدد المسائل يضرك العدد المسائل باش بس تسوت سباين هو ما غزر الصيح تما قالت السلام عليكم باش يبرد السمن سيبرد وينك تجي ما يتمثل لي سيدنا ربي انما المؤمنون اخوتون اشكون رسول الله ان ضجار نكراد لا وعد كان الجيران ثلاثه على الحديث الصحيح اللي هو الجريد فريا الحق اللي هو الجريد فرسين اللي هو الجريد فركراد الجر اللي يضفرنيان يقاتو كفري يحيز غمسن الشارع نحت اللي تضفرك الحق شكون الاسلام يقادي دين عفو واخلاق ومعامله الدين المعامله لسيدنا رسول الله هاتي اكافري غيقاد جارنا كيتفارك الحق غاكي غراتين تلكمت يتفارك الوقر غيك اللي يصحر ربي اي داعي مسلم اي صحر مو كافري غوري للحرب ان ربي غير الحرب فان قتلوكم فاقتلوهم يغوري للحرب لا ضرر ولا ضرر ارتلي نحلمان يلي مسلم غلامان هذا كان اللي جيزها الاسلام الواجبات اللي نحجوا الاحكام الاسلام هاتو سسن الطف حتى غارات غيقاد جارك يكذاك رسول الله داريا وكافري اللي غتاو الاسلام يمرض اكافري يغي مريض حل الحومه يجوز الشرع تلكمت ماني كتيتا لا تكتسب خاطر توفيتا يسلم اشكو هو اللي دار كرسول الله يسلم سود كتني قادر خدام يوسي اليهودي غير المدينه اللي غير مريض ان رسول الله ساو يسري يهضر بي الخلق قد كتني قادر خدام رسول الله منا ويسخن ستين درسي كان ما درس بهري مطلنا ناس بن مالك اللي غير مريض يوسي اليهودي هذيك كي درس رسول الله يديو داروا قايونس ان تسليم تسلام فلان كستين تجي تخدمي وتلي الداري هتوريها كنا جهنم اشكو رسول الله هو الناس الدار كيحتسن ورسول كيزيد تصبر يكشم جهنم ان يسوى غير تسلم باش تنجد حل عذاب ربي يسقل ودان ماس باباس ان يسيابته قامسين بالقاسم ان يستبعد ان ساكنه تسكتيوي يهدو ربي ان لا اله الا الله يقسوا على اصحابها يكشمسوا اللي انت غارس الكلمان انت وراك الزلور يا زمور يسكير حتى والو يسكيه ربي اللي غيتمتات ان لا اله الا الله محمد رسول الله الصحابي انت يعمس المدينه جاي يسود يغلول يكشمل انت غارس الكلمه بلا العباده هي غير هذا كافر غير جارنا كيتفرك يا الحق هاكي غراتين تلكمت طعام نسني حلا تيغير سن تحلى الكتابيون اليهود النصارى يعني شتى غير سن ربي اليوم وحل لكم الطيبات وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم ارجل سن الزواج يستيد سن ون التيران راستيوي نكني كيحرم يسنك تا مسلم تحرموا كفري ان ربي لهن حل لهم ولهم يحلون لهن تا مسلم تحرموا كفري تودي تحلوا مسلم سلا حكمه من ربي تبارك وتعالى اشكو تيلاس ارتي نتوي درتي فوت ولا نتوي درتي لاس تودي تقاتي ارتي نتوي درتي فوت ومسلم مسلم درتي فوت من النور وكان يحيى فاش تدير راك تسلم غنصير له جور يقاسي كان حضر ربي خير له مما طلعت عليه الشمس يغسل يوفي يا جيتك اما غادا السالو تروى اشكو سيدنا نوح ولا سيدنا لوط كانت انت تمغارين كانين كافرين ورسليمنت ولكن الاخير يحكى ربي في القضيه نسن يكشم سيدنا لوط سلجنت تدوت مغاتن الجهنم يكشم سيدنا نوح سلجنت تدوت مغاتن الجهنم يحوتو في تسلم تجتك اجتك عن ربي يحليك الزمان يحليك تسلع شرت يحليك تروانيك تورو تخدم ساعه وكان الجوار تفرنقي ديال الحق ولا سني الشنكره يغوري لي الحرب عندي الا في الدمانس ماني كيخش الدين وكفر حلا خيره يحس الشيت كان 20 ريال نحكي 100 ريال نحكي الحاجات وكرتست يغوري لي الحرب 100 ضرورت اي تيخشي الدين وكفر حلا يحشر زون درجه حق الوالد هذا حفظ ربي تبارك وتعالى اشكو يحوري لي الحرب ورتني بالشرع اللي هو الجريد فرسي الحقوق غير جارني كي مسلم سين الحق انت تجورد الحق الاسلام اللي هو الجريد فرك كراد واللي كان مسلم يقاد جارنك يحرق غيدا منك عميك
قماك يوسن قماك وذكر الحقوق يطفار الحق دائما الحق انت الجوراد الحق الاسلام او شوف غير الجار مش كاساس يعترف الشرع ان رسول الله ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه هذه تصو جبريل رسول الله فوق الجار اللي غيضنا رسول الله يحكم ربي الحق نسمى الميراث الحق اللي تفرنت الامهات يتفر والجار وكان زون ضد جار زون التروى زون الزوجه مش تروى ان رسول الله ما من مولود يولد الا ولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه او يسلمانه كل ما قالت الولد ان رسول الله نديلول غير الرجل المراه عن الفطره الاسلام في ديلول غير الوالد انا كيزيس كارني كناران اشكون غير مزي وزان يجازون دوكانا كالحفوش وفخار أي نيرو فخر تسكح وكلا أغرف تقدر ترخيب التبقال كذلك تروى يغمزين النار الوالدين رجز نسكر يحتن بها حبان ميل نسرسن آت نحبون غي كان له الظلم له موتين له الطضان له علمن أن التعواج نار تمرض نيات تماضونت رجز نسكر نوتين ولا رومين ولا مجوسين يغادي سنتزيني ميك كشكل حب تروى يخشن بها ريح يقول الوالدين يقولش كان في نار بينما أموالكم وأولادكم فتنة يحبها ريح حب الخلق تروى ورتني يعض ورتني عليم ورتني نصح أرتني حبو الله 11 ديد إن يسنا تروانو راه لا الظلم لا لا غرام ادوت موتين الحرمه نون خدمتي كيمكن خدمتي تحت مقرم اي كتسميه شبح هاتي ولينا كان يحرم الشرع على المؤمنون ولا دير الشرع مع التنين تروان يحشبها يتسيم قطها لك يكرب وتاكل ليت اما سوحلي كنت فقيت يفكاك انت وصادي يفكاك لا بلاجات ما حد تعوم تما سوحلي قماك راك نسك ربي لا بلاج ما حد تعوم تصدارينك ما في سوق في ربي دام تفقيت يحبسني بدلك نقينا مان اهلي الخيرات نربي انه لا دير الشرع مع التنين يعيش تروى اتني تسنكر تضمعوت نقيزن سنكرتني دغالا تجيني مسلم ملاسنا غير ربي رسول الله الاسلام هن ريك يسكر ربي توتر وسيات الا ما يطفن حتى 20 ورا يكرفس على ترواحي ربك يكرفس راك كيس ترواح وفوس ان ربي وما يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا غير ربك يكرفس داك كعدب ما قرطفت 20 ورا ما قال كل قوين المنظرات تكرفست وليك في كينا تسوت يحتمر يطلح لكين وريادي ما يتبيا نستروع يجاكيز نخلق المسؤول اتني علم يحبتني الحب اللي جينا واللي فرط لا افراط ولا تفريط اشكر تمتنا رسول الله يوزن ربي جبريل رسول الله الحديث الصحيح الناس يا محمد عيش ما شئت فانك ميت مش كنك الخلق يعيش هاتي ريمت انك ميتون وانهم ميتون الناس دع جبريل يا رسول الله انك ربي واحباب ما شئت كل ما تحبيت انا رديت استبطيت رواية غير احنا كحب الخلق هاتي 8 ايام تبضهم لما يحشروا الكيس تروى لجنتو الكيس تروى القبور اللي تروى ساعتين هذا حيسك ربي غيكا هيروا البعض يسنكت كرا يهكيس تسكت مسلم تو يطلع يهكيس تسكت تفراول تو المقادير هذا ربي وريادي من بهر يتبرغ عنها الحب تروى العصر دقيقه انا التوفت نستروى الناس نسكر حدث بنو حيس نسكر الحديد حيس نسكر كذا يجاوك ربي موسى تمسينا يوسي سيدنا موسى تقوري تاريخ الساعه الله يهدي صلاح ربي ما يك سيدنا موسى هو تروى ما الخلق يجيز المسؤول يجيز نسكري مسلم يسكري يجيز نيركازن سلاح حق الزمان سلاح حق المال سلاح حق الغربه سلاح حق الاسلام باش يغتمو تدقيني ركازن هكا كاسين الضيافه سين كافولكي وانا نحتاج جانيه فيتن اما حتى غير التموبيل غير تمو 11 سكن التموبيل وتعود نتوج الزمن هذاك هو اللي يقصد نستروى قال المنافق الزمن هذا نحن كني وفين يشكل معيشته لا المال ولا كذا اي انا غريب بحال العصر هذا نكني العلم الاخلاق الاداب وكان خلق ما صينا مصدر وكان يفرخان عند فرناك التعليم النفقه 18 عام 18 عام توسقات النفقه سن يحكي عجبن يعني نشرع 10 ديال سنين حقني كنا تريت تعاون ديالك على البر والتقوى التقان وراك تغير شكون حتى واحد تغير هاتي الزلزله يتقان هاتي الغيار يقيت صغار تما 90 صغار جهنم يحل تحت قمي ضاع حفظ البر كله التمرض لا يتقمي وكان 18 عام يفرخان النفقه سنتي ثلاث من اول حقوق ضفرني فرخان الوالدين يفرخان ضفرن سموس تيفرخين ضفرن سموس مش النفقه ناحيه كيزي فرخان تفرخين وكان تروى الحق يزور الميقا هذا سنتي اختيرت كرياتي انا يقصد له قدام الناس كرياتي انا النسب نسى شكون الشرع والحب ما يتغير لا طارنس النسب وهو اي يختير الخلق يسكر ربي الالوان يفرق ربي الالوان يفرق الالسنات وادي سيملولت وادي زغويط وادي الساريخت وادي سيسكينت او مليله يا ويتو مليلت يسم قايا ويتويانت اسوقيا ويتسوقيت باش النسب كادور يضر هاني هنتزيد سكر القوم يضنين تجلوت النسب كراك تجرو رديك تفوت فرواضو اي يختير الخلق النسب نسيت الوانس هي الحق يتوان ويسين يهدر كيزوج كرا رئيس تكتسمي فولكين واللي قال رسول الله تروانس واللي قال الانبياء محمد عبد الله طاهر ياسين اسمه البشير كل اسمه رسول الله يا احمد محمد حمدي عبد الله عبد الرحيم عبد الرحمن كل قيد اسمه يا
كريض نوع عديد تيدي زايد الخلق مباركي فولكي ايوا بالقسم قال لك انا رسول الله وري عدي الشرع يسمونا تقول لي يسمونا اننا ناقصين يسمونا يسنخلق ماني اسم رايق دريتنس ما داك ما يسمى رسول الله تروانس يسمى سي سيدي ابراهيم يا سيدي الطار سيدي عبد الله سيدي الطيب عني يسمون اما يستيس ما يجي يستيس ياتي اسم فاطمه اللي يورم الشرفه يات زينب يات رقيه كلتوما وكانت فتنيت يسمى حتى الجوز الكثره دي يسمون ادي قرانا مصل العصر نخالف الشرع كان غير الزلاتي واللي مو يسم التسميتان شن اسمونا إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان اشكو حتى التسميت يحتفوا لك دريت علاش تسيوي حوافوا لك يحتهرش علاش تسيوي مصل الشر ويسكر الحقوق العقيقه غاسلي داركي زويده السن 7 ايام منس تفرح تسمون تجار الشرفات الطلبه تسكت اسم الطعام الشيميد نسوين دعون مضيكير ما كيزي كان القصد ما في دشن رسول الله السبع يات الحكمه كافتي دشن تسكت ربي تحمتست اللي يحيى الصول بنك يسوفر كيز ما يتين لا اله الا الله محمد رسول الله الشيميد نسوين دعون واش كان كيزي كان الحكمه يغرز ذاتي تغسي سختي فيه ورز ذاتي تفيه غرسي فولوسن ولو كليت فيه يسكر الطعام ما كليت من الطعام يتسكر ريحه مغري وإن رسول الله غير المريس يسمون رسول الله لاصحابه يفرق المريس اما سنت مكيلين يسكيت غسا يحرح يور خلق السنه رسول الله ازوري سكرتا دكارت غينا فات مرتنا يتغسى يغراد الزدغن مرتن يغراد لسين مرتن يغراد حيون السنت مرتن ما ديونا كان الكاتره الخليق قور ترضي مالك كوارتك هذا غير حميد نس المريس ولا الرز ولا الشعريه ازور ويحتى مزير اوهو ان ربي تبارك وتعالى اللي ينفق ذو ساعه من ساعته وانا متلت السحر رزقنس وخا يسكر غيكا ومن قدر وانه يضيق رزقنس فلينفق مما اتاه الله يعني تنفقس القدر رزقنس شكون هاد القيرات الديون دير الطال حنا باب نسنا ريت تكرفاس شكون كل يجي زمان يعني الا من حتى فاتت تفكوت الا من هاك الحكره كيفكان ايوا ما تسكتي ويدا مدنتي ان رسول الله ضيع الله من ضيع اموال الناس بالصدقه وغيرها اي ضيع ربي ولا يتضيع عن الاموال المدن يدعي سكو رسول الله ما وان اين موريس ظلم من يفكس التسيان وقال انك السبع وسكر الحقوق والسكوز تلقى التعليم اما غنخلق اي ويويس اداسي علم يمك حل كتاب ربي القران الكريم اللي سن ربي فقره وما تيسر من القران شكون القران العظيم اغلى صفات ربي الاسمان الفرايد السنين الحلال الحرام الدنيا الدين الاخره يغوري غريوي كمك القران الكريم تضر الحال مقر كل غرا علوم الاولين والاخرين يحوري يعلم القران الكريم يقفل لك الفرد بعدا 20 نص صوت بس يتخلى في الخلق 5 صلوات او يسموش الحقوق تلقى النفقه ما تلقى النفقه افلست نفقه 18 عام عند كتاب السنة صافي هذوك كان 18 عام هاتي لنا تدي داس الواجبات يسي كما 10 تسكر الزمان يكتكات يسولي كما 10 لنا الشرع بيزورونو في الحغين السولك وتزيدتنا فن هن مقادرك حتى زيد تشبع داك وانا داك يحدوني في الحغين وكاين رسول الله وانا الدليل اللي كراونا فن نحكروا بوكاط نحكروا كوشام نحكر الارميله كانت مغارتنا ديال زمن الزمان تيلي دارس تقمي الفلاس تنفق ارتي تطعام استوري التمرات استوري التغيير هنا اللي تو اللي نقرن كفار التوي اي لاجر سيدنا داود الدقه الدغوه كالصائم نهاره وكالقائم ليله زلزال جرلي التوي احدى كراو بوكاط كراو كوشام كراو نفال مشيتو التنتايه نفال كانت مغارتنا داير زمن اللي قلت ما كتلي دارك حتقمي اتشتايمي كات الساعه تعاونك حايل كل قالنا خدمات لخدمتها مغارت الشرع يجوزات تخدم لخدمتها التسكات الكوات التسكار يحل المعمل سنتي خصان تفنطا كبرا نخدم انت ولا انت هكا تسكات مغارت الشروط نس تدو دار خدمت تدوس تغري تدوس لنا تعجب ما كان الشروط نس يعني اللي باسي كان سوادا جلابين صا خضري الكرسي كان خضري الصباط نس تقشر ان ربي ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى ديك توقع حتى 80 غير كتكاسين الشرع انت يقول توقع حتى يمول توقع حتى 80 دوس لخدمت دوس تغري الزمان هذاك بهرا زمان حرب وزمان تطور وزمان اختلاط الزمان هذا يزيد البشر يخلط العالم يقوت الحرب قوت المصاريف قوت المشاكل غاس هذا الواجب قال التعاون مدنا على البر والتقوى عاون في الزمان كون يفوق الغاز يفوص الخروج من الشرع النظام من الشرع يفوت مغاد تفوص النظام من الشرع الخروج من الشرع وكان لا ضرر ولا ضرار الدين الاسلامي وريق الدين الحبس وكان ناوي 18 عام توسقات نقيس النفقه حيقا ما يتعشروا فروق 10 تحت وريقي يجيت غير كان الزمان والظفر نتروى وان كيران وان عجبن يرضى في اللسن يسكاس الزمان يسكاس ماشي فولكيني تيقال محمود اي سكت كتسكت الزمان استجدت عبر الزمان عبر الساعه تفرق انت الظفر سموسى
تظفر النفقة انت النفقة سورة تبي اشكو ان النبي صلى الله عليه وسلم وانا الدار اللي نسنت تفرخين سنكرت انت تعلمت انت فكيت مثلا زمان نسنت ارست كانت الحجاب جالس جهنم وكان بماذا انت تغنت الزمان تعاون 60 سول سنت 60 سول ولي دار انت لا العرض نكي اللي كادولت مكا هذا سوت من تغارسات ديالك التشكا ها الشرع كيكان ان الشرع تيقان رسول الله اتلاقات مغات اللي انا ماسن زمان حتى اللي يجوري اللين جندو كان يتلميدا يحبان حتى اللوري يحبين وكان ما كان السبب اللي حنيك سيدنا شعيب سيدنا موسى 500 راسين اللي كل يورون تولي نسفيا وشكواس الناس استرك نور زرح اشكوري عديل وانني فكاني اللي سكال مكان يلتمس العرن سلاس ديما لا غارس تقمي هو انت غمح غين اين خصني يقول رزق الكوين سنتك سنتين هاكي استهنوا باش ترسو التليد لحياتك باش هادوري اللي ما يوفانا غارس سطاكان كتلك مكان وكانت تتنافق نست لا بدا تفرخيني لا بدا نفق نسنت في الوالدين يغدر زمنت راجع عند داحس تقمي اشتان ترسانت خدمت سايلي كله يليقن اين راد عجنت راد سيونت راد خدمت عاونت تقمي يغن لانت حزمان لا نسوت تعاون ولي ممكن تفكيت وكان الحقوق ما فينا رسول الله قام كل جندي مكسون كريقت انا يدو الحق تا بغات انت تليور انت روا الحق نسمى التيقان يتلموا 10 مقور سيدنا ربي وعاشروهن بالمعروف يعني ما الخلق يعاشر مغات نس يتلموا 10 تريد تغير الكلمه الناقصه اشكو تكيسخر ربي سبحان الذي سخر لنا هذا يهديك تربيت عمرك البيت اتسكلم كلاقيش العدد الحكمه ان رسول الله غض للبصر واحسن للفرج ارتر البصر لك في الحرام والفرج لك في الحرام انت تلاقي السبب ادتك اركيه تروح فرح جهنم هي غنفلس انت يسر بين ان ربي تبارك وتعالى وعاشرهن بالمعروف عاشرات الازواج نون اي اسم قالوا سكران المعروف قلت ما قال المعروف الكلمه يفولكين لا خلاق النزاهه اتشسينا متصدرت تسينا متصدرت تعلمت متصدارت وكان مي هنا بهريت تعدى بربنا رسول الله واللي شتانين في تروانسن عندنا امر شر الحديث كفى بالمرء اثمنا يضيع قوت عياله واللي شتانين في تروانسن عرس بربورنا فاني تروانسن غير النفق يدروسن نقول حسن نوري سمح ربي تيرا جهنم اشكر خلقي غير شي التروانس غير يسوي التروانس يجمع التروانس يغري يفرح التروانس اشكو ان رسول الله خيركم لاهله شركم لاهله اتفقوا الخلقات على مرسي تلقاو جهنم يغنوا كان يصدقوا الخلق تيقمينا رسول الله سفلنا سوكا تاروا دمات سنة مقيرتي دما سيمي الباب داروا وكور عرفتي قواليش نتاينا قريق وانا ل 11 اللي حكايه كاس عادي ستاروانس اشكوري حبي ربي ما يتغير نتاروان سمات نتقمح ندرس نتكشمي اكيد باقن اي ما غموم لنا رسول الله اكيد باقن تاروان سيغنيك شي باباتنا يهديك غير ساعه جوناس نديك ايمالاس ان رسول الله الخلق غندا يصدق راه كوريو دينا قص في الناس تاروا تدوما تسلكو زينه حضون كلهم تنهدوا السدادر اتي غن جهنم يرا مقريت زلط الطلب 7000 عام اشكو دا حضر بك اللي كيسقصود نتاروا يقل عابوس اشكو ما فتكسودن كراتي كرارتي الطرزه والشين والسويني اللي نحيان جهنم اتي نطلب بعض التكاتين جزء من النار كانت تازيت دواء قور اتي الغضب دا حضر بها الغضب من الشيطان والشيطان من النار وكان نخلق المعاشره الزوجيه اي عاشر مثلا الزوجان سيال الاسلوب اتي النبي ربي تبارك وتعالى ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم زرات القاعده انا رسول الله المؤمنون لان دست زت مغارينا مس المدينه كريغاتي تستوالان سيحت لك متوالا اختاد 24 ساعه نختاد ولا سوليسا ولا سختان بفاندات صوت زرختان ارداس انت التيلي اللي دي سنت غيال المكان غيات المخالطه غيات حنيكش من رسول الله كان في مهنه اهله يغنيكش مس البيت اريد تعاوني تما غتحل خدمت الناس سالا غات السيفي في عاوناسي غتعجاني حط الشطب صلى الله عليه وسلم اشكون كتغير حنيكش من الخلق لا واهلي العصر اللي كيهضر بالخليق قويه اما ما نحكوش زرني تغسل ولاد عاوني تما غات ولاد الجنوب شكو كان رزن في الناس فاش كان موت نكر على تجيك تسخرت ان رسول الله استوصوا بنساء خيرات انها نكون الصحى لهم في مغارين 10 نساء الخير قوتن عاونات غاي الناس كارند اني ساونت كيهضر ربي هان الكلمه ربي كيستحلى من 10 نسنت مولاك تجيت هو يوتي تصغي تحماني يحتي يهضر بك تكلمات الشتات الا الشر يحضرك الا الضيوف حرموا تشاورت يا ربي فلان تاتي لا داري الضيف اسكم يهضر بنت سي قلت الماكله هاك واخا هاتي الماكله نضيفوا الطوق تفروا الكازيت ما تحشرها انما من مكارم الاخلاق يهضر بالخالق قويه سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وكان هالكثره اشكو تمغارين اليتامى يجيل ما يتقنوا كل يوم القيامه اتي تقن النبي صلى الله عليه وسلم وكان خلق كريقات حاجه عن طفش اللي هي قال قاعده رسول الله